ان الدوري خلاص هيبقى فيه خطر. ليه هتقول لي في خطر؟ لان خلاص ياس ربع عرف ان النادي الاهلي عايز يمشيه خلاص. يعني الراجل قاعد طبعا ان هو بكمل عقدي وعاجبكم والله تمشوني ادوني طبعا باقي عقدي، مش عاجبكم انا مكمل مع الفريق. خلاص اللعيبه وصل لها ان الراجل ده الاداره طبعا غير راضيه عنه، فطبعا اللعيبه هتتغير معاملتهم مع الراجل. اذا انت داخل على 6 مباريات طبعا في مرحله حسم لقب الدوري، هتبداها يوم 3 ابريل القادم مع سيراميكا، مباراه طبعا هامه جدا. هتبدا بفريق طبعا مديره الفني طبعا كل اللعيبه عارفه ان هو ماشي، فاذا طبعا الاداء مش هيكون على طبعا على زي ما الجماهير منتظره، لان المدير الفني خلاص إن الاداره مش عايزاه واللعيبه مش عايزاه والراجل قاعد عشان شرط جزائي في عقده. فانت عندك 6 مباريات في مرحله حسم الدوري، هيكونوا 6 مباريات طبعا قويين جدا، ومعاك مدير فني طبعا عارف ان هو مغضوب عليه وعارف ان هو الناس مش عايزاه في النادي وقاعد غصب عن عين الكل. الاهلي طبعا احنا عارفين في مرحله حسم الدوري هيلاعب سيراميكا يوم